اخي زهير يمكن لك تكمل حول الانسحاب، كيفاش جا الانسحاب والتبعيات ديالو؟ قلنا أنها جاء انسحاب على المستوى عندما رأينا أن هناك غموض يلي في التقرير المالي، وكذلك غموض يلي في عملية التحضير، وكذلك أشغال الجمع العام. ومنها المستوى التنظيمي نقول أن المندوبي ديال المكتب المركزي لم يقوم حتى بضبط العضوية، وهناك أكثر من 60 حالة اللي كانوا الناس تما أنهم تياخذوا البطاقة في يوم بين ليلة وضحاها وديك الساعات من داخل الجمع العام. وعندما كان الرافقين من داخل المكتب يطالبان بالبطائق تيقولوا أن ما كاينش البطائق. واخا هاد المندوبيه شنو نقدر نفسروا التصرفات ديالهم؟ علاش هاد المندوبين انا قلت لك قبيلات انصر اخاك ظالما ومظلوما. ندرك التيار السياسي اللي تنتمي له المندوبين ديال المكتب المركزي في شخص عضو اللجنه الاداريه ولا في شخص رئيس الجهه. وهذا التيار السياسي هو اللي قام من داخل المدينه ومن داخل فرع العرائش، هو اللي قام بهذه الخروقات، وهو فبالتالي يجب انه يطبقوا ذاك الشعار ديال انصر اخاك ظالما او مظلوما. فبالتالي هنا تطرح واحد الاشكال على المستوى ماشي غير المحلي، المستوى الوطني، اين هي مفهوم الديمقراطيه الداخليه من داخل الجمعيه المغربيه؟ بحال كنبغيو نفهموا اخي زهير بان دابا كاين واحد التيار سياسي معين كيبغي يدي الفرع ديال العرائش واحد الاتجاه ديالو مثلا، هادشي اللي بغينا نفهمو من الكلام ديالك. هذا التيار السياسي ماشي فقط في العرائش، هناك امثله كثيره ليس فقط في العرائش، وانما العرائش جاءت ضمن تصفيه الحسابات السياسيه مع طرف سياسي معين مهيمن من داخل الجمعيه ضدا على مناضلين الشرفاء في هذا الوطن. ونعطي هنا مثال، هو مثال الذي حتى قبل المؤتمر اسال من مداد الكثير، هو مثال ديال الحل الفرع ديال الصويره. وكيف تم حل الفرع ديال الصويره؟ لان تم حل الفرع ديال الصويره لان ليس هناك تمثيليه التيار السياسي المهيمن من داخل الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان. وكذلك ما وقع في المؤتمر حيث تم اقصاء كل من يخالف هذا التيار السياسي المهيمن داخل الجمعيه من الاجهزه الوطنيه للجمعيه المغربيه لحقوق الانسان. رجوعا للجمع العام، وهنا باش نعطيو حقائق دقيقه لا على المستوى ديال التنظيم لا على المستوى ديال السير العادي لاشغال الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان والجمع العام المشؤوم او الفاقد للشرعيه من داخل فرع العرائش، ان هناك سيده تتحمل مسؤوليه داخل حزب سياسي اللي هو مهيمن في الجمعيه، جات وفرضات راسها من اجل ضبط الحضور، وهي كاتبه محليه ديال هذا الحزب وجات فرضات راسها ضد هذا الحضور ديمقراطيا ومن الاعراف. كيفاش دارت فرضات راسها؟ جات وجلسات وبدات تسجل الحضور. انا جيك في الكلاب، جات تسجل الحضور، تعطي البطائق لمن ما بغات، انا ذاك تعطيه السند الخيرات اللي بغات، تسجل له اي حاجه. هنايا تيتبين واحد الشيء، ان الكل هذه المسرحيه كامله ديال الجمع العام كانت مدروسه ومخطط لها. فبالتالي نرجعوا لهذه الحاله هذه الخطيره، هو انه في الاعراف عندما يعترض عضو من المكتب او لا عضوين للمكتب، وهنا المكتب يتشكل من 11 عضو، فبالتالي واش ما كاينش شي عضو انه يقوم بداك العمل اللي غتقوم به هذه السيده هذه؟ فاش احتج احد الاعضاء هنا غيتبين ان هناك فبركه باحترافيه لهذا الجمع العام الفاقد للشرعيه سيتدخل عضو من نفس التيار ويحاول التهجم والضرب عضو المكتب اللي احتج على ان ديك السيده تقوم بديك العمليه ديال تسجيل ديال الحضور واعطاء البطاقات للناس اللي غينخرطوا ديك الساعه. اذا كنبغيو نقولوا بان كانت تما كولسه مسبقه، هناك كولسه مسبقه، تقسيم ادوار مضبوط لا من طرف عضوين المكتب المنتدبين من طرف المكتب المركزي او لا في رفاقه ولا في الناس اللي منتسبين
للتيار السياسي اللي في نفس هنا تاكد على واحد القضيه، هو ان اذا كانت الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان على المستوى الوطني تدافع على نبذ العنف، وهذا الشيء نبهنا عليه المنتدبين انه عندما ما مورس العنف ضد عضو المكتب الجمعيه من داخل الجمع العام ونبهناه كان يجب عليه من منطلقات الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان ومبادئ الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان انه يدين داك ممارسه العنف وانه يتم الطرد ديال داك العضو. ولكن هنايا في الاخير ولكن نرجع للقوله اللي قلتها الاول، انصر اخاك ظالما اظلما نفى ان يكون هناك عنف. واخا المهم اننا ما نعرفوش من العنف انه تمارس على العضو ديال تم تهديده مباشره امام انه بنفس باللفظ هكا غنضربك حط دوك الوراق او لا غنضربك بهذا اللفظ بحضور. هنا تاكد عليها بحضور المنتدبين هما واقفين تيقول له غنضربك، وهذا ليس من شخص عادي، هو مسؤول من داخل التيار السياسي المهمين من داخل الجمعيه بالفرع العرائش. واخا اخي زهير نرجعوا شويه للور، واش الاحداث ديال اللي وقعت في فاتح ماي مثلا في الساحه ديال التحرير عندها شي تاثير على هذا الجمع العام ديال اكيد ان ما حدث فاتح ماي له تبعات سياسيه، لانه كان هناك اختيارين، اختيار من داخل النقابه اللي هي الاتحاد المغربي للشغل، اختيار يدافع على الديمقراطيه وشخص هذا التيار في التيار ديال التوجه الديمقراطي الذي يدافع على الديمقراطيه من داخل الاتحاد المغربي للشغل، وتيار حاول فرض وضرب كل الاسس ديال الديمقراطيه. وهذا الشيء تبين في فاتح ماي حيث تم الهجوم على مجموعه المناضلات والمناضلين من طرف اشخاص هم يسوقون على انفسهم انهم ديمقراطيين، ولكن سلوك فاتح ماي اثبت انهم لا يمتون بصله لفاتح ماي، واكثر من ذلك انه حتى الرئيسه انذاك الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، وهذا الشيء اللي تم التغاضي عليه حتى في داخل التقرير الادبي واللي احتجينا عليه، انه لم تدين ذاك العنف اللي كان ممارس على مجموعه ديال الرفاق في التوجه الديمقراطي من داخل تظاهرات فاتح ماي. اذا يعني عنده علاقه مباشره ضروري، لان هناك عناصر، هنا يطرح سؤال كبير. نعم. هناك هذا النقاش هذا يطرح سؤال كبير، هو اي علاقه الحزب ولا المنخرطين الحزب اللي هما